باب يا جودا وما جودا وبه قال حدثنا ابو اليماني قال اخبرنا شعيب بن الزهري قال وحدثنا اسماعيل قال حدثني ابي سليمان محمد بن ابي عتيق عن ابن شهاب بن عبد بن الزبير ان زينب بنت ابي سلمه تحدثت عن امي حبيبه بنت ابي سفيان عن زينب بنت جحش رضي الله تعالى عنها وعنكم أن رسول <سؤال> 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 الله صلى <سؤال> <سؤال> الله عليه وسلم دخل عليها يوما فزين يقول لا إله إلا الله وإن للعرب من شر قد اضطرب فتح اليوم من رضم ما من ردمي يا وماجودا مثل هذه وحلك بإصبعيه عباها والتي تليها قال الزينب فقلت يا رسول الله يا وفي فنا قال نعم إذا كثر الخبص وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا وحي قال حدثنا ابن طاوس عن أبي هريرة رضي الله تعالى <applause> عن النبي صلى الله عليه وسلم قال <applause> <وعليه وسلم تصفيق> يفتح الردم ردم ي... يفتح ردم يجود وما جود مثل هذه وقد وهي تسعين بسم الله الرحمن الرحيم <applause> كتاب الاحكام باب قول الله باب قول الله يعطي الله واتي الرسول وللامر منكم وبه قال حدثنا عبدان قال اخبرنا عبد الله عن يعني النساء السوري قال اخبرني ابو سلمه بن عبد الرحمن ان انه سمع ابا هريرة رضي الله تعالى أنه عنه وعنهم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من اطعني فقضى